اللهم ارفع عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم في كل مكان المحن والبلايا والفتن والرزايا. اللهم ادفع عنا الغلا والوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن والمسكرات والمخدرات والسحر والشعوذة وسائر طرق الفساد والغواية يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصلح مناهج التعليم ووسائل الإعلام في بلاد الإسلام. اللهم اجعلها قنوات توجيه وتربية ولا تجعلها وسائل هدم وتدمير للقيم والفضائل. اللهم ول عليها الأكفاء يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفقنا في هذه الليلة المباركة وفي سائر الليالي لالتزام طريق التوبة النصوح